نسيت. والحاجة اختي لايكي يا وجمجمي، يا لا لا العروسة ودخلي. باش تشعل. ايوا هذه هي. هاي اخوتي نزيد لها شوية تاع الحطب ها هو باش تشعل، باش تشعل tout de suite. شفتوا الحطب الرقيق يشعلها، الحطب العافر ما يشعلش، obligé نديرو لها الرقيق. هيا هاي شعلت دروك. واحد السلام عليكم كبيرة كبيرة، كي راكم دايرين يا العزازات ويا الغاليين، خوتي وخواتاتي في الله. اليوم غادي ندير معكم واحد الفيديو، غندير معكم ان شاء الله المحاجب على النار يا خواتاتي، هذا النهار المشرق. الا قعد مشرق ان شاء الله وما طاحتش النوم. المهم اخواتاتي العزازات نسلم عليكم من هذا المنبر وتمشاو، راكم مع جزائرية حره. تمشاو معايا هنا يا خواتاتي العزاز. غادي هنايا ان شاء الله باذن الله غادي ندير معكم الجلبان مرقه وندير معكم المحاجب. يا خواتاتي تابعونا بسم الله. والنار راه شاعله هنايا، هيا وين النار شاعله، هيا نمشيو. غادي نديرو لكم مع كما نقولوا حنايا نديروه على النار. هيا بسم الله نغسلوا هاد الفلفل وطوماطيش وكاع باش نطحنوهم. هيا ونمشيو نقليوهم بسم الله يا ربي. السمين هنا نقول بسم الله. وعندنا هو الملح، ها هو الملح. تقول ها مجدنا نسيت الملح، ها مجدنا نسيت الملح، راني جايبه اختي. لا ها الصوالح باش نغسلهم هذا نديرهم بالسقايه ليه. عندي هنا الطوماطيش وعندي الثوم والبصله، غنشلم هكا شوية. ايوا ايوا هذه نهار سميشه الا ما عاود نقلب هكا خواتاتي. ونمشيو نقعدو منا واحد القعدة درت لكم يا لاله، درت لكم واحد القعدة تستاهلوها، تستاهلوها هي الزينات. هنا نقولوا بسم الله. اختي راه جابت الصالح تاعها. انايا نمشيو نقولوا بسم الله وندير لكم هاد العجين، هاد العجين نتاعكم. ايوا النار حاكمت. هنايا نقولوا بسم الله. الماء سخونة، الماء سخون ونرونه. هذا بالنسبة للمحاجب، ولا تدخلوا هكا بها صويلحات للكوشه. المهم انا نرون دائما السميد هو الاول هكا، نبقى نلمو بالفرينه هكا نلمه بسم الله، ونبقى نجبد كيما هكا الفرينة وندير كيما هكا. انا هذه الطريقة تاعي تاع العجين تاع المسمن ولا المحاجب ولا اي تنرون بيد وحده وسخ الزوج. عاد انا نشوفو لا قصاح نعاود نزيد فيه الماء ولا نزيد فرينه ولا ايوا، ونعاود نبقى ندير الجهد تاعي. ايا خلوه يريح ونمشيو نقليو. لا قلت لكم زدت عليه شوية تاع الفرينة. هيا واه هيا هنايا شوفوا هنايا راني ندلك فيه ونخليه يريح ونمشيو نديرو الخضرة ديالنا. ايوا اختي راه ماشي ندير معكم الجلبان. هذه هي. يا وين راك يا نوره؟ هاني. السلام عليكم، كي راكم خوتي خواتاتي؟ لاباس غاية الصحيحة؟ لاباس الحمد لله يا ربي. راكم تشوفوا لما شابه هنا في الجرده، ورانا مع العجين مع الخبز مع اليوم يسكت مخلطه. قطعتي العجين؟ وراني قطعتها هما يجي نخبزوه. Voilà هذه هي، والحمد لله ديركم غاية. Voilà هي انا غطيتها بهاد ال sachet كيما هكا باش ترطاب، درتها هي كيما هكا. شوفوا درتها كيما هكا وخليتها ترطاب. هي راني ماشي ندخلها للصاله و commencer نديرو معاكم الحشوه تاع المحاجب. هنايا نمشيو نطحنوا البصله. هاي البصله وين؟ ديري البصله اختي، ديري وما تعاكزيش. ايا هنا ديري الثومه لاله العروسة، ديري هنا الثومات. نحيو غير بالسياس ونحطو هنا البصله تاعنا. هاي كرمه الخبز اختي هناك. Voilà ان شاء الله كيما نقولوا المرة الجاية نشارككم الخبز، ما شاركناكمش اليوم. Voilà غير درنا معكم خبيزات وخلاص. كملت اختي؟ يعني عادة. هي هنايا نعاود ندير الفلفل، بسم الله. ها هو الفلفل نديرو كيما هكذا voilà، ونعاود نطحنو. قالت لك وحده يا اختي، قالت لك كل يوم العجينة. واش ناكل اختي؟ الله ينورك اختي، قلنا واش ناكلو. قالت لك كل يوم الخبيز. الكوشة بعيدة علينا شوية، عليها نعجنو. الكوشة بعيدة علينا شوية، ومع التعب مع رمضان ما يدينا نشمرو يدينا ونبديو. هذه هي، الله غالب. مع ام جنة واختها غير نشاط اختي، غير قدام. والله غير نشاط. هيا درك نطحن الطوماطيش. هيا العرايس، هيا وجدوا روحكم. هيا اليوم ندير. اليوم ما كاش اللي ما راش موجده الطابلي. ها اليوم ما كاش اللي ما موجداش الطابلي. انا نديرها بها بقشورها. هيا وهي طوماطيش، نحي لها غير هذا الراس الفوقي هنايا، هذا نحي لها هذا الراس الفوقي ونديرها كيما هكا هنايا. لا voilà هي كملت من الخضرة طحنتها معكم. نحط هذه منها، هاد الربله وهاد الصوالح. ايوا يا اختي العزيزة، واش نمشي ندير هنا؟ voilà نمشي ندير هنايا الزيت، عطيني الزيت قدام من تماني. حط في الطاجين. داك الشياط يشيط الخبز. واو شكون هي هذيك اخت اسمها؟ ربيعة. خالتي ربيعة. يا خالتي ربيعة كي راكي دايرة؟ خالتي ربيعة تاع الحنايه كي راكي دايرة يا داك الزين، يا داك يا الزين الغالية الحاجة ربيعة. راني نسلم عليك سلام كبير تاع ام جنة، ونبغيك ونموت عليك. هذه جارت اختي هذه، بسم الله. ديري لنا الزيت اختي. يلا الحاجة ربيعة ديري الطابليه تاعك، دخلي معنا اليوتيوب. يا حزمي حزامك خالتي ربيعة، راني جاية للبلاد. شوفي هنايا كيما هكذا، بسم الله. voilà وهو المحاجب يطلبوا شوية تاع الزيت. هنا روحي قربي، هنا عندي الكركم وعندي سكنجبير وعندي شوية تاع العطور تاع كفته، ها هوين عطريه تاع كفته، ها هي من تحت منا. وعندي فلفل الحر، قالت لي وحده قالت لي تموتوا على الحر، كون ما يكونش الحر في الطابله والله ما ناكل لك انايا. هذه هي نمشيو نديرهم على هاد العمدان هادو، روحوا معايا ونديرهم هنا على هاد العمدان، نعدلوهم نطبقوهم. ندير هاد الخشبة هكا، شوفوا هاد الخشبة راها زاهره، انا ندير لها غير كيما هكا ونخليها على كيما تطلب شوية النار هي باش طيب لي خف خف. هيا خليها كيما هكا ونخليها. بصح كي نجي نطيب المحاجب خصني النار تكون صافية، بصح هادي ما على باليش normal يا normal. يا خالتي ربيعة، يا خالتي ربيعة، يا داك الزين مزيان. الغابة جات قدام ام جنة، غير شوية نمشي نحطب النار يقبضوني يسلسلوني من تما. ايوا شكون اللي طيب لكم الماكلات على النار؟ الا قبضوني la police وسلسلوني. الا مشيت نحطب وقبضوني la police، شكون غادي يحطب لكم ويطيب لكم في هاد فرنسا؟ الا صدتو كاش واحد يطيب لكم انا بالشر. كيما هكا يا اختي، كيما هكا نديرو في طيورنا. انا اللي متهليه فيكم، يا انا بزاف الناس يبغيوني في القناة، يقول لي يا ام جنة نبغيو نشوفوك هكا في الطبيعة، ونبغيو نشوفوك طيب، ونبغيو نشوفوك راجل ومراة. حتى انا يا اخي العزيز ربي يحفظك وربي ينورك على الدعم تاعك ليا. شكرا لاخي والاخت العزيزة. يلا هنا هي خليها تقلى كيما ها، وزيد فيها شوية تاع sauce tomate وندير الملح. الملح مازال ما درتش العرايس، تقول لي شي نسيت. انا جاي انا جاي هنا، هاني جيت، هاني جيت بالملح. تقولوا لي عا نسيتي الملح. يلا ديري وحولي على صحتك هذيك الزينة صغيرة وشابه. شكون جا يا رفيق؟ وكل ما ندير معاه لا لحم لا والو، لا كفته لا حتى حاجة. هكا يجي هذا. voilà يا خواتاتي. نقربش بس حنا. اما خواتاتي نديرو معاكم طريف اللحم، طرف اللحم، ونديرو معاكم الجلبان، مرقه جلبان. نديرو بسم الله البصله، هي ما الجلبان تبغي الزروديه، العطور، ها العطور، هاي الملح، هاي عندها صاي. نجيب الزيت، ها ندير معكم الزيت. هاي خواتاتي، يو ندخلوها نقليوها. اي هنايا بسم الله يا ربي، ناقص يلا يا ربي. هنايا بسم الله غادي ندير هنايا الحشوه اللي قليناها. ها هي وي، شوفوا ها هي الحشوه اللي قليناها. بسم الله. الفلفل شكل جا الرويحه راه تعطي. عندي العروسة، عندي اليوم اختي نديرو المحاجب اليوم في الكوشة، نديرو في عندك لنا هنايا. شوفوا ما يجيوش غلاط بزاف، هما ما ديروش كيما المسمن. ها هي عاود لي ام جنة ما قالت لناش، راني نقول لكم الخبز راه غادي يطيب. ها هي اليوم النهار نشيط نشيط على اختي تزهر. ها هي تقعدي يا اختي تقعدي. هادو دي تاع الخبز خرجتهم انا الكوزينة قلبتها، هذيك جنة خرجاتهم. والله جنة خرجاتهم، جنة خرجاتهم. شو الحموم ولا الفحم ولا الحموم هكا في يدنا، عرفوا غير تاع النار. الريحة طاير. هذا شازت هكا خواتاتي العزازات، وهذا خلوها تطلق روحها منا. هيا خواتاتي، هيا خلوها هكا يرطاب كيما هكذا منا. حطوا حتى واحد ما زاد معلم في هذه الدنيا، معليش انا والله شحال من حاجة ما نعرفهاش باغي نتعلمها. يلا خواتاتي رشوا شوية نتاع هنايا الزيت. هيا ديروهم هنايا، يلا هي بالسياس وعدلوهم هنا. ها عاد ما حماتش، ها voilà تحمى مليح مليح. نرشوها بشوية تاع الزيت هكا تمشى هاك. نديرو كيما بسم الله، نديرو كيما تبقاو ديرو صغار تبقاو ديرو كبار، بقاو نجبدو كيما هكا، نخدمو على خاطرنا. ها نديرو كيما هكذا، نجيبو كيما هكا ونعاود نوصلو هذه هنايا، هي ونديرو كيما هكذا. شوفوا هاد الحاشيات كيما ها، نعاود نبقاو نجبدو، نبقاو نجبدو كيما هكذا ونطولو كيما ها. شوفوا تقطع ما والو، ها جبدو كيما هكذا، ها تكبروها كيما تبغيو، من بعد تبقاو تجبدو فيها كيما هكذا. تجيبوا الحشوه تاعكم هنايا تبقاو ديروا كيما هكذا، ها غير شوية شوية، ها ما تعمروهمش بزاف، قلت لكم يجوش ملاح غير باش تاكلوا معاهم الحريره ولا ما يجوش ملاح كي تعمروهم بزاف. voilà نديرو قطرات من الزيت كيما هكذا، ونعاود نديروها كيما هكذا بحاجب ام جنة، يجيو روعه اكثر من روعه. هنايا ونعاود نديرو لهم كيما هكذا، نوصلوها لهنا سيو كيما نقولوا هكا. هذه هنا نديرو لها هكا، نديرو هنا نديرو نخيطو المحاجبه، ها هي نوصلوها هنايا، نضربو هكا وهكا، نديرو قطرات هنايا من الزيت هكا، في قطرات نعاود ندير هنايا قطرات كيما ها، نضربها شوية ها، نوصلها هكا باش تجي رقيقه ما تجيناش غليظة هكا. ها هي نرفدوها كيما ها ونديروها هنا. ها هو الفلفلات، نشوي الفلفل على الفحام بسم الله. هذه هي خواتاتي، كلشي شاركناه معاكم. voilà يسمحوا لنا اللي يشتهاو، يسمحوا لنا اللي يشتهاو. واو الريحة غبنا، واه معليش يجي من عند ربي. مرحبا به يا نورا. شوف ما متقطع لك، معليش العجينة راه شابه ماشي مشكل. انا نديريها انا كي نكون روحي خفيفة، غير نبين لكم شوية كيما نقولوا نتقال معاكم. mais كي نكون روحي باش نحي هذه. هي هنايا نقبضوا ونمشيو ونديروها. كي نديروها هنايا نعصروا عليها كيما هكذا ونطولوها. ها يقلبوا الفلفل هذاك المرة، يقلبي الفلفل اختي. هادو راهم يقلبوا الخفية، هادو الناس الخفايا، الناس الخفايا اللي ما يبانوش معاكم في اليوتيوب. تمشي هذه غادي نديرها معكم بواحد الطريقة غير المحاجب. شوفوا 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 المحاجب كيفاش. شوفوا هنايا نديرو هنا في الطرف، شوفوا في الطرف هنايا كيما هكذا في الطرف هكا. شوفوا نعاود نلويو كيما ها، ونعاود نديرو كيما هكذا شوية شوية، ونعاود نلويو هكا. شوفوا شوفوا هكا غادي نديرها معكم هكا ونوريكم شحال من حاجة تجي شابه كيما ها. نعاود نلويو كيما ها، شوفوا نخليوها من بعد ونديروها هذه، نديروها كيما هكذا تجي كبيرة ما شاء الله كيما هكذا، ونديرو كيما بهاد الطريقة. ها هي غير بغيت نوريكم ال système اللي نقدروا ندير به شحال من حاجة. شوفوا voilà خواتاتي، ايا نعاود نديرو لها بهاد الطريقة كيما ها، نديرو لها كيما ها، نديرو لها كيما ها، نديرو لها وها وها ياكم، ونلويوها كيما ها. من بعد نخليوها تطلق روحها، من بعد نشوفها كيفاش تجي. بسم الله، نخليوها كيما هكا، نخليوها تمانا. نقلعو الفلفل ونديروه في الساشيه البنات، نقلعو الفلفل ونديروه في الساشيه البنات. كيف تبعجنا النار؟ هاي هي هنايا، راني قريب نكمل هنايا. هيا اختي راه مش ندير معاكم جلبان، الجلبان اختي جات في خاطرنا اليوم. ايوا هادي هي. هاي شوية كاع هذيك العروسة واش راكي ديري؟ ها راه من هذيك، ها راه منا. ها ما كملت، ها ما طيبت اللحم والبصله والزروديه، ودروخ ماشي ندير معكم بطاطا والجلبان. ها هي جليبنات والبطاطا. بسم الله. اللحم راه طايب. voilà تفضلوا خوتي وخواتاتي، تفضلوا مرحبا بكم. راه جايبه روحها والله، راه جايبه روحها. الله انا اللي قلت لك وطات تاعك. لا كي حطبت وما حكموهاش la police. راه مليحة، راه عاد معاكم في اليوتيوب. ها شوف اللي حطيتو شحال طيب. لا طيب لي. حطي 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 حطي. يلا بارك الله فيك اختي. خلعي برك. والله مزيان اللي حطبتي والله. هي بالعيليه تشوف هاد الزايخه نتاعك هادي. اختي انا ما نعرفش هاد. كنت تعرف الاخرى اللي كانت عندي. voilà ندير ما طيبش تبان لي تعطل هنا على. لا ما تعطلش، غير بطاطا والجلبان. واه ديرها تما. ايوا حنايا دروك هنايا رانا في هذه الجرده ورانا منسين معاكم. شوفي هنايا هي وين هادي غدير الصباح تاع الفلفل، دارت الثوم ودارت الطوماطيش وانت هي العروسة عندها. شوفي هادي نخليها كيما هكا الزيت. ها هي voilà. شوف السي محمد، شوف روح انا قرب قرب. بسم الله يا ربي، بسم الله. شوفوا الشهد، شوفوا شوفوا الشهد اللي ما عنده شهد. شوفوا شوفوا كاس ديال المحاجب. شوفي يا اختي، ها يا لاله يا لاله، هذا محاجب ولا هذا ماشي محاجب، هذا تريد تريد. لاله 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 ها لاله خواتاتي. ها هي وين وهنايا هذه ديروا لها، نجيبوا شوية تاع الزيت خواتاتي ونديروا لها، نضربوها بهالطريقة هذه. هذه تنضرب كيما كيما هكذا. شوف هذه تجي كيما هكا، ما ينفرط ما والو. غير ما تخموش على الحشوات تقطعات ولا تخمام ولا تلصق في العجينة. ها خليناه في الاخر تقشر فيت فيت، ما درونجيناش في القشر. ها هو ديال بلا ما لا باش. الشيء راه عندي. voilà. ها هما نديرو على الفحمه. النار تشت الاخرى لا النار النور تشتي لا النار تشتي. ها ندير معاكم الملاح. ها هي شوية ملاح باش ما يجيش مالح، كاين اللي ما يقدرش الملاح. زرار. ايوا جاو عندي الضياف يفطروا اليوم، راه الدار ما شاء الله معمره. انا يا خواتاتي نقطع هادو ندخلهم للكوشه، نقطعوهم غير صغيورين كيما هكا هكا. سعدات اللي فطر في هاد رمضان، فطروا عنده الناس وعرض الناس حاجة ما تدوم. صاي درت الثوم كلشي. ها هي المريقه البنات، شتا ها هي المريقه عليها. ما نقول لكمش بغيت حامية اختي. oui ها هي حتى كي عاقده وشابه. ها هذاك الربغ هو اللي وهذوك من بعد نوريوها لكم. ها هي ها هي عاقده ما شاء الله وحره بالفلفل الكحل والعطور ما شاء الله. نخليوها غير تختخ واحد الربع ساعة، قال الفلفل طايب طايب. ها هذه حاجة فلفلات. ايوا هنا راني ندير ça y est c'est bon، ندير معكم هنا ان شاء الله باذن الله مسمنات صغير كيما نقولوا حنا، يا ربي اسمح لي، محاجبات بالفرماج يدخلوا الكوشة. ها هما محاجبات غير صغيورات، des mini محاجب. ها هما درنا شوية زيت هنايا voilà. بصح كي ندير الفرماج كيما ها ندير كيما هكا كامل، ما نديرش غير في الوسط، ندير كامل كيما هكا الفرماج باش يجيني مورق ويجي شباب. نديرو كيما هكذا، نديرو ها، وحتى هنا نعاود نزيد شوية كيما هكذا، شوفوا باش يجيني شباب. وندير شوية تاع الزيت كيما هكا هكا هي، ونرفدها كيما هكا voilà. هذا يجيو في الكوشة هنايا باش ما يطيرش الريح، راه يعبي. نديرو زويتنا هكا، زويتنا هكا نخليوها كيما هكا وهكا. نجيبو الفرماج مرزاليلا ونديرها هكا، يقولوا لها حورية مرزاليلا مرزاليلا voilà. ها ونعاود شي كيما هكا شوية فرماج هنا ها، ونعاود نلويوها ها. تبغيو ديروا الزيتونه هنايا باش تقفلوا كيما هكا زيتونه، انا نديرها منا ها. هاي نطلقوا غاية الغاية ها، ندير زويتنا. هي شوفوا خواتاتي درتها كيما هكذا، كملتها ها موين، درت عليهم شوية تاع الزيتون كيما هكا voilà. ها موين درتهم هادو كيما نقولوا حنايا اسمهم كوكا، كوكا يقولوا لهم. oui انا قلت لكم محاجب صغيورين، محاجب صغيورين انا بطريقتي، المهم اسمهم كوكا هادو. يلا ندخلوا كوكا للغازله للعروسه. ونقص الغاز، نقص الفوق وخليه لتحتي، نقص الفوق وخليه لتحت. شو الريح، الريح وما خلاناش نديرو والو. يا بالله voilà. ايش تقولي لهم خواتاتي؟ صحة فطوركم والله يحفظكم ويستركم خوتي خواتاتي وبالسلامه. يعني ما كملناش اختي الفيديو مازال هي صح. اجري خباط والله اجري. شوفوا خواتاتي كي جات هنا، شوفوا المريقه، الله الله، شوفوا المريقه، شوفوا كي جات خاطر، شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 جليبنا. شوفوا غادي نغرف معكم شوية في l'assiette ونوريكم ان شاء الله. ارواح نرقبوا يا خواتاتي. ها موي حامي هذا حرية. ها موي شوف شوفوا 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 كيش شفتوا شفتوا كيش جا. شوفوا كيش تفخو. شوف شوف ارواحي ارواحي يا خاي الكريم باش تعلمهم حتى ديرهم، ماشي غير راني ديرهم. تفضلي شوفي ومرحبا بك. شوفي شوفي شوفي، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. شوفوا كالجو، شوفوا التقرميشه، شوفوا سمعوا التقرميشه، سمعوا الله الله يا ودي على التقرميشه. شوفوا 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 هادو تعرفيهم واش طايبين ولا ما طايبينش. شوفي شوفي شوفي، يا سلام يا سلام على التقرميشه. شوفي شوفي منا، شوفي منا، راه مع هذا سخونين يا اختي العزيزة. راني ماشي نجيب واش نحطهم لكم، استناوني راني راجعه. جينا سهلة مهله وخفه ديريهم. شوفي يا اختي، شوفي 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 ما شاء الله. شتي ادخلي يا اختي فشوشين. شوفي شوفي يا اختي، نزيد معاك وحيده قسمه. شوفي شوفي يا اختي، شوفي يا سلام يا سلام. شوفي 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 شوفي. مرحبا بك وتفضلي، روحي معايا للطابله يا اختي العزيزة وتفضلي هنايا. راكم مع ام حسام العزيزة الغالية. يلا بصح ما نقدروش ناكلوا معاكم، غير نوريوكم تشوفوا الشيوات اللي درنا. اللي درناه تشوفوه. تمشى معايا يلا. هذه هي جلبان. حسي لقدام، حسي خليني نفوت. هذه ها فوت. طيب بسم الله. شوفي هنا واش درنا، ورينا الجلبان. درنا معكم الفلفل نتاع النار وجليبنات نتاع النار والمحاجب اللي دارت ام جنة والمطلوع اللي دارت ام حسام. ها هو شوفوا روحوا هنا قربي. جو شابين مال جو شابين ما شاء الله. شاش ها قرع ومع السلامة. والخبز والجلبان والريناس. جيبي الخبز. شوفي الخبز، شوفي شوفي الخبز. روحي هنايا قربي شوفي. شتيها هي تدخلي ما تعاكزيش. ها ونسيت، ونسيت والحاجة اختي لايكي يا وجمجمي. يا لا لا العروسة ودخلي يا ودخلوا عندي الانستغرام وكتبوا لي ميساجات نردوا عليكم. ها لا لا الحاجة زيدي يا بنت بالعمر. ونقول لكم السلام عليكم، صحة فطوركم، تفطروا بالصحة والهنا وتهلاو في رواحكم، وغدوه ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله يا ربي. جربي هذه الوصفة هذه، جربي هذه الوصفة وصحة فطوركم، تفطروا بالصحة. نقول لكم مع السلامة وفي رعاية الله وحفظه، ومع السلامة يا لاله العروسة.